السلام عليكم. أنا سميحة إيمان فرجاني، من أصيلة مدينة الحمامات من تونس، فنانة تشكيلية نعيش في كندا. عندي كتاب قريب معناتها تقريبا نكملوا، بعنوان البنوتة الصغيرة يا أمي باللغة العامية. حبيت ناخذ مقتطفات منه باش نعمل له يعني إشهار ونهديهم بالمناسبة الأمي الغالية نجاة. يعني كتاب يحتوي فيه ياسر سيرة ذاتية وطفولة وذكريات. إن شاء الله تعجبكم المقاطع اللي اخترتها. البنوتة الصغيرة يا أمي كبرت وجابت الصغار وفهمت اللي هما أحلى فرحة في الدار. البنوتة الصغيرة يا أمي كبرت وما زالت بكاية، موهوبة كيفك يا أمي وتحب القراية. البنوتة الصغيرة يا أمي اللي تسمع الكلام ولات تصيح وتعيط لا ترقد لا تنام. البنوتة الصغيرة يا أمي فهمت المسؤولية، توصل ولادها كل يوم وتخاف من اختار الثنية. البنوتة الصغيرة يا أمي قلبها موجوع، تتفكرك وتتنهد وتهبط الدموع. البنوتة الصغيرة يا أمي قصت شعرها، المرحومة اللي كانت تظفر راقدة في قبرها. البنوتة الصغيرة يا أمي تتغشش ساعة ساعة، أما تعلمت منك الصبر التواضع والقناعة. البنوتة الصغيرة يا أمي تتذكر كي تهزها للحمام وتحطها في بلاصة وتسمع الكلام. البنوتة الصغيرة يا أمي تتذكر كي تحط لها الفولارة وعندها فليجة صغيرة و robe de chambre بالأمارة. البنوتة الصغيرة يا أمي طيب بالمسبق، تعجن الخبز والقطو في نصايحك تطبق. البنوتة الصغيرة يا أمي تقوم تغطي الأولاد، تخمم كيفاش تتصرف وتفرحهم في الأعياد. البنوتة الصغيرة يا أمي تتفكر صاحباتها، مدرسة الأمل، طفولة وبراءة هي وخياتها. البنوتة الصغيرة يا أمي كيفك مقدودة، فنانة وتتحدى، تحب تطلع سيودة. البنوتة الصغيرة يا أمي تربط إيدك، كلامك حفظته في قلبي اللي تخلق في كبيدك. البنوتة الصغيرة يا أمي نجحت بيك، واللي صار الكل قضاء وقدر خير ليا وليك. البنوتة الصغيرة يا أمي تعلمت دروس، واللي ما عرفش يكارك يجيه نهار ويخلص أما موش فلوس. البنوتة الصغيرة يا أمي ما تخافش عليها، قوية وحنينة كيفك وإن شاء الله ربي حميها. البنوتة الصغيرة يا أمي تتذكر خالها العزيز وين تربات وما تنساش زينة الزليز. البنوتة الصغيرة يا أمي كيفك حساسة، قاعدة مغرومة بالقلم والكراسة. البنوتة الصغيرة يا أمي ما تنساش أمها أساسية، وذكرياتها الكل كل يوم بين عينيا. نحبهم الكل، حبيبتي منانة والمرحومة عروسية ديما نتذكرهم، أما خالتي حياة أكثر شوية. للناس اللي تتساءل ولا تحكي برشا، للناس اللي تعرفني واللي ما تعرفنيش، أنا هنا في الدنيا باش نكمل نعيش، وجوابي عند ربي مش في هذا الزمان. نهار تتلاقى الناس ويسأل كل إنسان، نهارتها نصيح، نهارتها نصيح بأعلى الأصوات، أنا بنت نجاة اللي بالساكتة بكات، أنا سميحة بنت نجاة اللي حكايتها في الحمامات، أمي الغالية اللي تحب تجيب البنات. اش جرالو الواحد مجرى الناس غير الإنسان حساس. نهارتها تتلاقى العباد، نحكيلكم شحس الفؤاد، نحكيلكم حكايتي الحقيقية قدام رب البرية، نحكيلكم عليا، نحكيلكم على سميحة بنت نجاة العربية، نحكيلكم على سميحة بنت نجاة العربية بنت ساسية. مش بعيد مش بعيد زعما خاطرني بنية. للحديث بقية. الحكاية هذه يعني اسمها البنوتة الصغيرة يا أمي كبرت. إن شاء الله باش معناها توا في طور مازال في طور الكتابة، إن شاء الله باش تتنشر عن قريب. و merci beaucoup اللي سمعتوني، وإن شاء الله تعجبكم. السلام عليكم.